ما لاحظتوش هاد الايام واحد الترند خرج جديد؟ هاد المغاربة صبحوا ميكيات، كل شيء صبح. كلشي صبح ميكي. كل شيء. ما فهمناش الترندات هادو. وكتلقى الراجل في عمره 60 عام وتا هو اللي ميكي. من مواليد 90، حيت صحاب 90 راه ولات عندهم 60 عام. وصراحة ما كرهناش حتى حنا شي ترند مغربي، ياك؟ ترند ما نبقاوش نلوحوا الزبل، يتصبح حتى هو ترند. اللي مواعد شي وحده في الزواج يتزوج بها، حتى هو ترند، ياك؟ ها ترند ديال مثلا ما يبقاش بنادم يزيد شوية في الاسعار، يكون ترند. بحال واحد كيبيع البيض، كيبيع البيضة ب3 دراهم، حتى هو كاتب اليوم منشور: عيد مبارك للامة الاسلاميه. تخليتي شي اسلاميه. اليوم في العيد كتكون جالس في البيت متكي. حتى كيجي باك: نوض طلع للبيت الاخر، راه جاي بنت خالتك. كتمشي للبيت الاخر، كتجي عندك امك: نوض تحول للبيت الاخر، راه جاية عمتك. كتنوض طلع للسطح، كيطلعوا يهبطوا عندك: هبط تزوج بنت خالتك. صافي، كتزوج بها، كتخرج باك وامك من الدار. هذا هو الحل اللي كاين. واحد القضيه، ديما حنا المغاربة كنعطوهم فوته باش كيصوموا. كاع كنخليو الدول كاملين يصوموا وكنعيدوا معاهم. عظمت. سيروا صوموا مع راسكم، ولكن العيد معاكم، حيت حنا المغاربة ورينا امتى غنصوموا. العيد عارفين عارفينه. امتى غنعيدوا. كل شيء عارف، اثنين غنعيدوا كل شيء. موريتانيا مساكن. راه النص صام والنص باقي فاطر. حتى كيجي عند صاحبه: ومبروك العيد. راه حنا صايمين، فين مبروك العيد؟ علموهم حتى الفجر. شي دابا المغاربة ينظموا كاس العالم، دابا ينظموا كاس العالم وما ينظموش وقتهم.